أحدث هذا الفيديو زلزالاً قوياً في الجزائر، كما أثار ضجة إعلامية كبيرة. الفيديو يروي لحظة وفاة الحراق الجزائري محمد بودربالة ذو 37 سنة على يد أعوان الشرطة بسجن أرشيدونيا الواقع بمدينة مالاغا الإسبانية. أهالي المرحوم بودربالة استقبلوا الخبر كالصاعقة وطالبوا الخارجية الجزائرية بفتح تحقيق معمق. دوك إلا هما قتلوه ويجيبوا لنا طبيب شرعي اسبانيولي بيقول لهم قتلوه، لازم الحكومة تاعنا تدخل وطبيب شرعي من عندها. حنا نجمو نأمنوه بصح كيما كان نتايا بيت اسبانيا بتقول لهم لا انا قتلته، ما تقولش انا قتلته، لازم الحكومة تتدخل. من جانبها الشرطة الإسبانية من خلال صحيفة إل موندو أفادت بأن عملية تشريح جثة المرحوم بودربالة أفضت إلى أن وفاته كانت ناتجة عن عملية شنق باستعمال قطعة قماشية، وزعمت أن الإصابات التي وجدت على جسمه كانت ناتجة عن عملية الشنق في محيط رقبته، ولا توجد آثار أخرى على جسمه. لكن أصدقاء المرحوم في السجن كان لهم رأي آخر. خويا باباي كان يبات معايا في الشومبرا، إنسان زعما يبغي يعيش غايه ما يبغيش يقتل الرعاه، هذه حاجه باينه. حنا كنا صافي 40 يوم نردو في الاحبال ناكلوا ونشربوا ونضحكوا ونلعب، اباسات نوع بروبليم داروا كل واحد في الشومبرا ضربونا حقرونا ابروا قتلوه بالعاني. بو خوتي اسمح لي خويا، هذا ميساج ديالنا سبيسيالمون المرحوم الله يرحمه ويوسع عليه، بغا الرحمه اليوم. خوتي حنا بان نهضروا هضره، حنا نعرفوا بلي هذا السيد قتلوه، هذا السيد ما يجيبش روحه، ماشي بابا اللي يجيب روحه ويشك في روحي بلي انا نجيب روحي ولا هذا يجيب روحه، بصح بابا ما يجيبش روحه. ضربوا من السلطات الجزائريه تدخل لخاطر هذا ضربوه دارت له مراجيت انتر. ونزيد لكم حاجه لو براف كل ما جيفش روحه سيلونه صغيره وما كانش كي دير تجيف روحك، ما كانش امبوسيبل هما يصنعوا لك زنزانه تبقى تجيف ما فيهاش وتعلق كوده وتجيب قصيره وين ما تعلق روحك كلاعي كيتوشوا. المرحوم غادر الجزائر وغامر بحياته ظنا منه أنه يهرب من الموت، لكنه لم يجد سوى الموت. غادرها حيا وسيأتي إليها في صندوق. بودربالة عينة صغيرة عما يعيشه الحراق الجزائريون في سجون الضفة الأخرى.